زين فهد، شنو الفرق بين الامس واليوم؟ البارحة واليوم؟ امس كان الامنية بوجود شخص بحياتي. اليوم هو يوم الشكر لرب العالمين على تحقيق هذه الامنية. الله. اي، فكل عام وضواينته وبلياك اشوف الدنيا حيل بعيني تزرع. كل عام وضحكتك تملي دنياي، كل عام وهواك بريتي يفتر. كاتب لك غزل بتسكر ورود يل بعيونك انسى الدنيا واسكر. الله. امس كنت انا احبك كلش هواي، بس اليوم احبك كلش اكثر. بعناد اللي راده وحبنا ينهار، مو يومي يظل كل لحظة يكبر. لا شبعهم قهر ولا احرق قلوب، وخل كل وجه شامت يقلب اصفر. فزعوا بالحكي وطبع اللي يعشقون ما يفشل عشقهم ضد معسكر. الا شبعهم قهر. احبك وابقى احبك، خلي يسمعون وخل قصتنا بيهم تبقى تسعد. الله.